ابشروا ابشروا، عبد الرحمن المطيري يبشركم، يقول ساحوق بدا يشوف البعيد، البعيد يشوفه، القريب لا، الظاهر يبي له نظارة قراية. يبي له نظارة قراية، ما يخالف يدبر روحه. شفتوا يا شاف البعيد، هي عارف يا شاف احد مجبل عليه ولا احد هو ماشي يمه. هالقريب عاد نظارة قراية من اقرب بقاله بله 20 ريال يدبر روحه. هي اهم شيء النظر البعيد، بس ما ادري شلون دريوا انه يشوف البعيد والقريب هذا اللي ما شاف. يمكن نسوي له فحص نظر، يمكن اتوقع جايبين احد يفحصه. هو من تشوف لطمته تدري انه يا حبيبي ما تسبير مثلنا احنا اللي اعمارنا من 45 فوق. اي خلاص، ها نظارة قراية. باسر ساحوك حط له هذا شو اسمه حق النظارات، والنظارات تدودل على صدره. يا قرب له واحد قال يعرفه البعيد، لا الحمد لله يدبر روحه. وانا والله عندي اقتراح ان ناقف مع ساحوق، ولا ما هو قاصر وشين، هم مقصرين عليه بشين وقادرين ما شاء الله عليهم. بس عاد من كثر ما شفنا ساحوق يا اخي تحس انه شايب لك. اي والله خص يا طق اللطمه، والله انك تحس انه شايب لك مضروس. اي والله تو شايل ضرس العقل على كبر، اللي بس منعمس ومنغث. فاللي عنده نظارة قراية زود كان ابوه ولا جده منفصل النظارة وعنده نظارة زود، يرسله لسحوق. هم لاهين ولا ما، مثل ما قلت لكم ما هو قاصر هم شيء ما شاء الله تبارك الله. يرسله لساحوق يقضي يكشخ به، يبغى يشوف شيء قريب. يا حبيبي يا ساحوق. ودام ساحوق اللي زان بس شوفه البعيد، القريب ما قالوا عنه شين، وكاد انه للحين ما شافه قريب، فما هي حلوة انه باسر يشارك بله جاده ولا بالصياد، صياد على الابواب وانظروا هاللون. لا انا اقول غديهم يسووا له تشطيب. اي والله يسووا له تشطيب ويزين القريب والبعيد الحمد لله زين. لا هم مركبين له عدسات، العدسات تبي له نظر واحد، ما في عدسات شيء البعيد شيء القريب، لا خايف يركبوا له عدسات عاد تخربط انظره باتر يا طال واحد بالصياهد ولا يتخمع اللجنة، بدل ما هو مشارك يبون منه جايزة يجيب لهم كارثة. بس والله انه ينرحم ساحوق، والله العظيم انا يا شفت لطمته انغثيت. يطري علي من الناس اللي تاركته مرته وعياله هاربين عنه والبنات عند الخوال، وهو ما يصفي لهم راتب ولا 300 ريال، وبس متلطم مع الشارع، متلطم إن جلس له مجلس متلطم، ولا يجلس إلا عند الباب، لأنه يمكن يمشي بأي لحظة، أي لحظة يطري عليه شيء من الأمور اللي تضيق صدره، لو السالفة له موجهة له، أو لو هو اللي يسولف فجأة كذا قرط الكاسة وهرب مضيوع. وتشوفه بهالشوارع تعرفوا من لطمته، نوب تلقاه عند له بوفية، ونوب تلقاه عند له محل سباكة، ونوب تلقاه يوكل له بسه، ونوب تلقاه يلحق له تسلب. يطري عليه طواري يا حبيبي. أنا شفت ساحوق قمر هذا هالمساكين اللي يحول متبهذل وحياته متبهذل. صح ان محتواه طول طول طول، ويش المسلسلات المكسيكية والتركية، ويش مسلسل الميراث، لا لا محتوى ساحوق. تخبرون الكتاب اللي اسمه البداية والنهاية، هذا المفروض يسمى محتواه البداية واللا نهاية.